موضوع النهارده يا ميدو موضوع كبير قوي وخطير، لان بيخص انديه شعبيه وانديه كبيره ليها قاعده جماهيريه كبيره. لان انا واحد من الناس وانت اكيد واحد من الناس كله خايف ان يتم ان الانديه الكبيره تنقرض قدام انديه الشركات والمؤسسات. لو جيت بصيت على المعدل اللي احنا ماشيين بيه، الموضوع مرعب والموضوع بيمشي بشكل سريع جدا. القصه زمان كانت انت بتتكلم في الثمانينات كان في المقاولين العرب. المقاولين العرب طلع وخد افريقيا وخد الدوري، قلنا ماشي، ما كانش باين وسط الانديه الجماهيريه. بس المقاولين عمل جماهير في نفس الوقت من الاوقات. عمل جماهير ماشي. بعد شويه رحت داخل على اتحاد عثمان اللي هو تحول الى مزارع دينا، ثم جولدي، ثم عندك سكه حديد سوهاج، ثم عندك اسمنت السويس وبترول اسيوط، ومشينا كده لغايه لما وصلنا للبيراميدز وغزل المحله اصله شركه. وطبعا والكلام ده كله. لكن المخاوف هنا يا ميدو دايما، انت لو سالت اي واحد بيحب الكوره في مصر عنده حنين دايما للانديه الجماهيريه. ده لا يقلل من حبنا للانديه الشركات والمجهود الكبير اللي هم بيعملوه على راسنا من فوق، ولكن دايما الحنين للقصه دي. مين فينا ما بيفتكرش ماتش الاهلي والمنصوره والزمالك والبلديه والمحله والمنصوره والاسماعيلي وكل الماتشات دي كانت الملعب بيبقى متقفل. فانت دلوقتي جاي بتتكلم في نقطه مهمه جدا. انت قلت نقطه مهمه جدا جدا جدا، الترسانه. يعني ايه الترسانه؟ معهوش الموارد الماديه اللي يقعد في الدرجه الثانيه. يعني ايه البلديه؟ يعني ايه الاولمبي؟ انا مش بقول لك يصعد، انا بكلمك. بص ده جيل المحله زمان كان عامل ازاي. المحله دول كسبوا الدوري 73 يا جماعه، ووصلوا نهائي بطوله افريقيا ابطال الدوري سنه 74. الفرقه العظيمه بتاعت المحله. بالظبط. فانت دلوقتي جاي بتتكلم، احنا في كارثه، احنا في كارثه. لان انت بتتكلم ان انت من اول 4-5 سنين من الالفيه الجديده كل سنه بينزل نادي كبير ما مش عارف يطلع وشركه. بس الحمد لله النهارده المحله طلعوا مره ثانيه. بس هو المشكله هينزل تاني امتى؟ بنبارك لفريق غزل المحله، الفريق التاريخي العريق بالصعود مره ثانيه. وكابتن خالد عيد يعني في اخبار ان هو بيتولى المسؤوليه الفنيه كمدير فني لفريق المحله في الموسم القادم. بنتمنى لهم التوفيق وكل الفرق اللي صعدت للدوري الممتاز. بص يا ميدو، انت دلوقتي لو جيت بصيت على السنه دي عندنا 18 فريق، عندك 7 انديه بس جماهيريه. بس اهلي، زمالك، اسماعيلي، مصري، اتحاد، طنطا، اسوان. طب ايه الحل؟ يعني هل الحل ان النهارده تقول للمستثمرين او الشركات مثلا خلينا بضرب مثلا، تقول لسيراميكا كليوباترا مثلا انت ما تقدرش ان انت تعمل فريق باسمك، لكن تقدر ان انت تخش ترعى فريق شعبي ويبقى مثلا اسمك كليوباترا الاولمبي او مثلا كليوباترا المنيا مثلا. انا بضرب امثله يعني مفيش اي مشكله. وتقدر ان انت في نفس الوقت تكسب بان انت تبقى بتعمل اعلان للشركه بتاعتك اللي انت الهدف ده الهدف الرئيسي اللي انت عملت منه النادي، انك تسوق للمنتج بتاعك. لكن لازم تعمل كده عن طريق نادي شعبي. فاهمني قصدي ولا لا؟ فاهم. بس انت دلوقتي لو ضرسك وجعك ولازم تشيله، الاضمن تروح تشيله ولا تاخد مسكنات؟ هتروح تشيله. عشان كده انا النهارده، وفي ناس طبعا بتفكر احسن مني كتير، لكن واحد بيجتهد ان احنا نقول فكره ونناقشها مع بعض. شيل الضرس اللي هو بيجيب من الاخر، هو ان انا خصخص الدوري عامه. طب على فكره هي دي نفس الفكره انا بقولها يا هشام. يعني ايوه بس إيه؟ انا يعني انت تيجي مثلا، معلش اقول لك بس، نادي مثلا زي مثلا ايه المصري مثلا، ما فيش الامكانيات الماديه ان هو ينافس بيراميدز والزمالك والاهلي. طب تعالى انت النهارده مستثمر داخل بشركه، ما هي نفس الفكره. تخصص ارعى المصري، خد المصري ارعاه. وعلى فكره هو ده اللي حصل في الانديه بتاعت بره، في يعني شركات بترعى انديه كتيره كبيره جدا، لكن الاسم نفسه ما بيتاثرش. لازم تحط اسم المصري، لازم تحط اسم الاتحاد. بس انا ممكن اصرحها لك. احنا بنتكلم على موضوع الخصخصه ده بقالنا كتير، فعشان انا ولا ضيع وقتك ولا نضيع وقت المشاهد، عايزين فعلا ندور على حل جذري. ايه هو انا ليه لازم اجي في الوقت الصعب وابتدي هروح للخصخصه في الاخر؟ كده كده رايح لها وهو الدرس اللي انا رايح اشيله. ايوه فهمني قصدك ايه خصخصه؟ قصدك ان الفرق تتعمل شركات كوره بالظبط، وتقلب تبقى شركات بس بشكل مختلف، وتقلب تبقى شركات مساهمه وتطرح الاسهم دي في البورصه. برافو عليك. بس عارف ايه؟ عشان الموضوع ده يتفاعل يا ميدو لازم نبقى فاهمين كلنا ان الاهلي والزمالك هما المشكله. لو ما فيش اهلي وزمالك كان موضوع الخصخصه ده على بقيه الانديه الجماهيريه كان خلصنا منه.
فالحل الامثل ان انا انا اللي طب ليه الاهلي والزمالك هو مشكله؟ لان في تخوف من الدوله ان احد الانديه او الناديين ممكن ينهاروا لما يتنقلوا يبقوا انت ما تعرفش شركات المالك، خاصة؟ انت ما تعرفش المالك الجديد ده ممكن يعمل ايه. بس ده انا مش معاك في دي يا هشام، اقول لك ليه؟ بس لان طول ما في قاعده شعبيه كبيره، يعني ما هو خلي بالك انت النهارده لا انا مش قصدي القيمه بتاعت السهم مثلا والقيمه بتاعت النهارده خلينا نقول ان واحد مجنون اشترى الاهلي، واحد مجنون اشترى الزمالك، ماشي، واحد مجنون اشترى واحد مجنون اشترى الاسماعيلي واتجنن وخد قرارات غلط انت في الاخر ممكن تحط له بعض الضوابط وبعض الحاجات اللي ما هو ده بقى الجديد اللي انا عايز اقوله لك، ان انا مش هخصخص 100%، واتمنى ان دي الناس تركز فيها. انا الدوله هتخش بنسبه 20 او 30% وتخصخص 70 او 80%، بحيث ايه ما لهمش اي مش الدوله بقى الجمعيه، يعني النادي الجمعيه العموميه لا هتبقى انا عايز الانديه الجماهيريه يبقى الدوله او الوزاره داخلين بنسبه 20% امان، ما لهمش دعوه باي حاجه فنيه، ما لهمش دعوه باي قرارات، هم قاعدين امان، بحيث الراجل المستثمر ده لو هياخد قرار هيبيع لجهه او اي حاجه هم مش موافقين عليها بيتدخلوا، لكن هم حتى لو هينزلوا. عشان كده لازم نحيي مؤسسه زي مؤسسه الجيش، القوات المسلحه، فرقه زي الحرس الحدود نازله، ناس بمنتهى الاحترام، في بادجت، والله قعدنا ما قعدناش خلاص، هو ده اللي هيحصل. ليه؟ ال 20% اللي انا بكلمك فيهم دول امان، عشان الناس تاخد قرار ان انا خصخص الانديه. هيجي مستثمر هتدفع الفلوس، بس هتعملها ازاي؟ انت دلوقتي تقدر يا ميدو لما اجي اقول لك ولا 20 30% دول عشان ما يدولكش الحق ان انت تاخد قرار، لازم بقى لو انت بتقول على كده 20%. ايوه، ما لو 80% وال80% المستثمر بقى لا. عربي وبتاع. طيب ما هو ده برضه ما يديكش الحق. لو انت بتتكلم بقى في الفكره دي يبقى لازم الدوله زي ما هي النادي تابع الوزاره بنسبه 51%، وال 49% بقى هو ده بقى اللي يطرح في اسهم، وان انت بالظبط، لان دي مهمه لان عشان في الاخر يفضل القرار برضه قرار الدوله. المشكله على فكره مش سهله، لان لا انت مش سهله. انا عشان كده قررت، عارف ايه يا ميدو، لو انت بعت 100% عمرنا ما ناخد خطوه في الخصخصه، عمرنا. عشان كده انا بقول لك ان هي تبقى في نسبه امان، وليس تدخل في اي امور فنيه ولا اداريه ولا اي حاجه، انا قاعد امان ان انت لو هتاخد قرار غلط انا واقف. لكن القصه مثلا الاستاذ مثلا المستشار تركي آل الشيخ جه مسك نادي ومشارك جهه محترمه جدا، وهو اللي سايق وهو اللي جاب المدرب وهو اللي بنى. على فكره هو حاول يشتري الترسانه. انت عارف ان قبل ما يشتري الاسيوطي هو كان خلاص وصل لاتفاق مع المهندس خالد عبد العزيز. تخيل انت بقى ان في 10% ولا 15% او 50% زي ما بتقول امان، فخلاص انا ما عنديش مخاوف، فاهم؟ ويبتدي يفكر ويعمل ايه بقى، بطور قطاع الناشئين، بعمل ملاعب، واطرح زي ما انت بتقول اسهم. ليه؟ عشان اعرف اقدر. انت بيبقى في فرقه بنت امبارح عايزه تبيع ب 100 و200، ما بالك انا لو جيت قلت لك دلوقتي تعرف تقدر النادي الاسماعيلي؟ مش هتعرف. عشان كده يبقى في شركه مساهمه وتطرح اسهم. وتخيل انت واحد من اسماعيليه يقول لك السهم بقى ب 200,000 300,000 400,000 وات ايفر، وتلم مبلغ محترم 600 مليون 700 مليون يتحطوا، بيطلع بادجت للكوره، خلاص انت عايش. عشان يبقى في الروس متساويه. انت دلوقتي نادي زي الاسماعيلي لما تحط جنب بيراميدز، لو النادي الاسماعيلي عنده يمتلك اللعيبه بتاعت بيراميدز، لا انا معايا جمهور، فعنده حاجه كريديبل اكتر من كده. لكن انت لو ما خصخصتش، ادينا هنقعد نرغي سنين، وفي خلال ال10 سنين اللي جايين يا ميدو ما تتخضش ان ما بقاش غير مباراه واحده جماهيريه بين الاهلي والزمالك. السنه دي الاسماعيلي كان بيعاني، مصري كان بيعاني، اسوان كان بيعاني، الحمد لله ان هم قعدوا. كلنا فرحانين المحله طلع، بس هينزل لنا تاني امتى؟ يا رب ما ينزل. لو قعد سنه هيستحمل الثانيه. لو ما فيش حل جذري وهو خصخص الانديه يا ميدو، احنا بنضيع وقت. عايز بقى بنادول وان احنا ناخد مسكنات، لا في بس كده هتوصل في النهايه ان انت هتوصل ان انا هشيل سنتي اللي وجعاني، وهو ايه؟ ان انا احاول احافظ على الانديه الجماهيريه اللي عندي في الدرجه الاولى، واحاول اطلع الانديه الجماهيريه اللي من تحت لفوق. ازاي؟ ان انا لازم اعيد حساباتي من اول وجديد في توزيع الفلوس اللي هي بتاعت حقوق الرعايه وحقوق البث. ان انا لازم اقسمها ل3 فئات. ايه ال3 فئات؟ الفرقه الجماهيريه اللي خدت بطوله، الفرق الجماهيريه اللي لم تحصل على بطوله، وبقيه انديه الدوري. عشان خاطر انا مش عايز اخليهم ياخدوا دوري، انا عايز اقعدهم بس في الدوري. لان طول ما الانديه دي بتعتمد ان يا رب يجي لي رئيس نادي بيحب الكوره، زي مثلا الاستاذ محمد مصلحي، تمام؟ هو لو الاستاذ محمد مصلحي مش موجود، كان ممكن تلاقي الاتحاد، ودي حاجه مش عايزينها، كان بيصارع
زي المصري وزي الاسماعيلي. فلغايه امتى الانديه الجماهيريه هتعتمد على عندي رئيس نادي بيدفع ولا لا؟ لغايه امتى هعتمد ان انا ببيع ولا لا؟ هعتمد لغايه المحافظه هتديني فلوس ولا لا؟ الكلام ده كله يا ميدو مش هيتحل غير بخصخصه الانديه، او ان انا ابتدي ده بقى اللي هو بيسموه المسكنات لغايه الموضوع الكبير اللي هو الخصخصه، ان انا اعيد الحسابات من اول وجديد واوزع الفلوس بشكل تاني، ان انا على الاقل اضمن ان الانديه دي تفضل. وفي نفس الوقت لازم في الدرجه الثانيه لازم اميدوا الدوري زي كل دوريات العالم، لازم الدوري يتذاع بشكل محترم ويبقى فيه حقوق بس، ولازم ويبقى مجموعه واحده، وكلام يبقى اللي دوري من 24 فرقه. واعمل زي ما بدلع الاهلي والزمالك فوق، لا انزل بقى على الترسانه والاولمبي والكلام ده كله، ما دول يعتبروا الاهلي والزمالك تحت. ياخدوا بقى نسبه محترمه تساعدهم ان هو لو انا 15 20 مليون اللي انا بصعد بيهم ياخدوهم عشان يصعدوا، غير كده يعني لازم، يعني اللي انت بتقوله انه لازم يبقى في بعض من التضحيه من الانديه الكبيره طبعا يعني في توزيع نسب البث بعد ما تتكون الرابطه، عشان تقدر الانديه الشعبيه الصغيره ان هي يكون معاها الامكانيات الماديه كافيه للمنافسه، وان هي تبقى في الدوري الممتاز، وان هي تنافس بشكل جيد بما يليق بتاريخهم وكل ده الكبير. للبطوله.